خاوتنا السلام عليكم الزوف اللاود صحة فطوركم. الأسئلة كثرت على عوار أوكا مومون نعاود قلت باللي حسام عوار هو اللي قال باللي راني حاب جاي نلعب مع ليكيب دو فرنسا. إلا سمعوه قالها هذه أنا ما سمعتهاش، ما نهضرش على إنسان ما هضرهاش، بصح لي ميديا سا كومونس الحرب الإعلامية على حسام عوار بدات، وما من حقهم وحنا فاني كذلك من حقنا نقولوا واش راهم يقولوا. الحقيقه باللي هو مازال ما قالش كلمته الاخيره، وراني خايف تلعب جوسكا لا ديرنيير مينوت كيما تاع نبيل فكير 11 قال نلعب مع الجيري، لابريميدي بدل كلامو قال نلعب مع لا فرنسا. بصح هذا الوليد راه في لابريسيون. سمعنا واحد الخبار قالوا باللي قال ما قالش اوكا موموك راه يقول هاي وين هنايا راهم يهضروا على لي يو 21 لعب مع لي زيسبوار نتفاهموا زين، لعب مع لي يو 20 لي يو 21 ديشون يل فو بلوكي. هاي وين اوكا مومو حسام عوار قال له راني جاي ولا عطالو الكلمه ولا قال له حاجه. هاي وين بون سي با انتيريسون. هاي وين ماشي راني هاي وين سي ديشون فو بلوكي عوار، ما قال لهمش نبلوكيه، قال لهم un bon joueur, il peut rendre service à l'équipe de France, mais pas plus. هايوينا دير بوز وقرا على روحك. وهنايا يا با دي شوز انتيريسون. لي انتيريسون هايوينا le 26/12/2018 Sport Actualité Jean-Michel Aulas Didier Deschamps peut bloquer عوار. قاعد المقدمه هذه كاع اللي راهي لهنايا موا سا مانتيريس با. سكي مانتيريس هاي وين هنا تبدا. إلا حب ديدي ديشون يبلوكي يقدر يدير شحال من حاجه. راني نحس نترجم خاوتي يا ما نتوما قراو في غرضكم وراني نسي نترجم واش كاين. هاي وين قال لك سي ديدي ديشون راه حاب يبلوكيه ينجم يدير عيطه صوالح. هاي وين يقدر يدير دي شوز مانتونون. ولا فيديراسيون الجيريان دو فوتبول قال لك هاي وين هي نعاملها كيما لي كلوب. هاي وين راه يقول فيها سي كوم لي كلوب اللي حابين كي فولون ساتاشي لي سيرفيس، ستادير اللي حابين يتعاقدوا مع هذا اللعاب لو سيرفيس دو ميور جوار. قال لك كل واحد يفي سون دوفوار هاكي chacun il peut faire son chacun il fera tout pour l'avoir. دروك لا فيديراسيون الجيريا سي مسيو زاتشي بين شطارتك، وعلى بالنا باللي ما راكش موتيفي. انا على بالي باللي جمال راهي قاسي معاك، وعلى بالنا باللي راهي قاسي معاك. بين باللي راك موتيفي وجيب هذا الوليد. هاو هنا اولاس راه يزيد يقول لكم لو 26 راه يقول لك اودي انايا نعامل الفيدراليه الجزائريه. بون ديشون قال له نتايا دير دي جاست ستادير تجي وتكونفيرمي. قال هذا الوليد نستحقوا ليكيب دو فرونس تتفاهم انت وياه انت واولاس، باسكو على بالي باللي كاينه منحه مع عند لا فيديراسيون فرونساز ان كلوب فورماتور اللي فورمي ان جوار. منحه ما نجمش نقيم القيمه، على بالي كاين منحه بور موتيفي لي كلاب. هذه نورمالمون في الجزائر وتكون لما يطلع جوار ليكيب ناسيونال لا فيديراسيون الجيريان نورمالمون تعطي دراهم للكلاب هذاك باش يزيد يخرج لها اللعابه. سي موتيفاسيون. بصح الفيدراليه الالجيريان راه يقول لها نعاملك كيما الانديه، ستادير الا حبيتو تدوه انا واش نربح، انا نحوس. هاي وين يقول لك واللي يبان لو بلو رابيد قال لك يي بو غوفلي لا ميز، ستادير تقيسها زاتشي لازم دراهم كاش باطل زاتشي. انا نهضروا معاك زاتشي فوالا. قال لك انايا جي اونفي قال لك انا راني حابو يلعب في ليون فوالا كي سخا اورينتي او شوا دو سا سيليكسيون بريسيز راه يقول لك باللي يا ودي c'est un message fort lancé par Aulas au sélectionneur de l'équipe de France Didier Deschamps.
pour mettre enfin l'expérience de la FAV en dossier soit يلعب مع l'Algérie soit يلعب مع l'équipe de France. هذا الوليد ان دي دو او ديشون يدير واش يلزم يدير باش يريكيبيري عوار، او بيان لا فيديراسيون الجيريان دير واش دير، راه يقول لها تجي وتتفاوضوا معايا وتتفاهموا معايا باش نعطيه لكم. سادير سي نورمال، حنا فرنسا تفورمي لنا باطل، هذا السيد بزناسي من حقه يدي بدره، غدوه يبغي يبيعو ب50 تزيدوا له شويه تنقابلوا في 80 او موا دا شويه تاع دراهم باسكو هو سان فورماتور، هو اللي عجنو. دروك لحد الان عوار مازال هنا كي تقرا هاي لو 26 مازال ما خيرش، وهاو بعث ميساج قال لك فوق دي ديشون ولا فيديراسيون الجيريا باش يقوموا بالواجب. وحنا على بالنا انا شت هذه من المحال هذه دير بوز هاي وينا وقرا على روحك مواطن. قال لك هو هنا قبل هذه قال لك انايا ما ندخلش روحي، هو اللي خير الى راه باغي يلعب مع الجزائر يلعب مع الجزائر، بصح لا فيديراسيون الجيريان وراهي ماشي جمال. جمال على بالي بلي راه داير اللي عليه، لا فيديراسيون هنايا الاداره والراهي الشاك البدره. سمعنا بهذا الخبر مي ما شكيتش باللي يطلقوا عنده لا ليغ دي شامبيون. جماعه دروك الا يطلقوا يروح لهنا مليح علينا، وعلى بالو كون يهرب له ويروح لسيتي يخير لالجيري باسكو تنقص عليه لا بريسيون، باسكو ها يقول لك هنايا تا سيتي باللي الميركاتو الموا جونفي محسوب تديه. هام زادوا كانوا حاطين 55، هام هنا زادوا حطوا 60 مليون. هاي وين 60 مليون سوغ لا طاب اون جونفي باللي جونفي ندوه. كون يروح هاي قال لك Jean-Michel Aulas acceptera de laisser filer alors que son club est qualifié pour le 8e de finale de la Ligue des Champions. Aulas هنا ما شكيتش باللي يخليها، وربي يعلم باسكو كون عطاو له 100 ولا بالك يطلقوه 60 على بالو باللي يجيبها له 50 60 العام الجاي وقادر يجيبها له، او باع كازات باعوا ب 60 باعوا ب 50 ولا 60. دروك هو على بالو بلي في كير راه جايب له 50، يسمع على بالو بلي 50 60 يجيبها يقول لك انا نخليه ما ربما نطلقوا ب 100 ولا نطلقوا ب 120 ولا نطلقوا ب 90. بصح المليحه هاي وينه. دروك هذا ديشون، دروك اونتر ديشون ولا فيديراسيون. دروك هذه لا فيديراسيون تاعنا اسكو راهي حابه تجيب الخدمات تاع عوار، ماشي جمال باش نديروا الفرق. جمال على بالي باللي راه حاب، مي اسكو زتشي راه باغي يدير. وراه الاعلام الجزائري باهي يهضر مع زتشي، وراه القضيه تاع عوار شارك داير في عوار. على ما تهضرش على عوار، على راكم مخلينا مغمضه هكذا، راكم تخدموا في السر ما نشكش باسكو جي با كونفيونس ان توا. بكل صراحه انا هذه الفيدراليه وزتشي مانيش داير فيه الثقه، باسكو علاه يحوس على المنتوج تاعو. اوكا مومو هنايا اولاس الى ايفوكي باللي يا ودي جا ليه المسؤول تاع الفيدراليه الجزائريه. اوكا مومو قال لك باللي جاو عندي وتفاوضوا معايا، نورمالمون يقولها. كون قال لك باللي راهم بداو كونتاكتاوني جاو ليا وكاع، هو رسمي باللي جمال هضر مع الوليد برك، هضر مع عوار. بون انا سمعت كيما سمعتوا نتوما، سمعت باللي عنتر يحيى جا ليه، سمعت باللي كريم بنزيما هضر، سمعت باللي لي زونسيان جوار هضروا. يا ماشي راه هضره البذره الدراهم، ولاص يحوس على الدراهم. سان بيزنس مان، سان مون دافير، ماهوش يحوس غير على الهضره. الوليد يقول واه ولا يقول لا لا، الاخر قادر يعجنوا. نعطيكم جوار بلاصه في البايرن ميونخ والله ما يلعبها. بوليسو يلعب في الباير، شكون اللي بلاصه؟ هو بلاصه، عنده الكتاف وعنده الدراهم، سي ان مون دافير. دروك المشكله ماشي غير في الوليد، لازم تكون عنده اون فورت باسيوناليتي، لازم يكون كيما غزال لو غران فخار دو غزال. كل واحد وكيفاه. حنا نتمناوه يدير الاختيار الافضل. شوف وليدي انا بالك عندي الله تاع باباك، انا نقولها لك من المنبر،
والله غير صرا لك كيما كمال مريم، ويصرى لك كيما سمير نصري، ويصرى لك كيما جماعه، ويصرى لك كيما بن عرفه، ويصرى لك كيما كريم بنزيما، ويصرى لك كاع كيما لي جوار. شوف بن عطيه شادار، شوف مروان شاماكا ليبوك شادار، شوف عنتر يحيى ليبوك شادار، شوف بوقراش شادار، شوف كريم زياني شادار وداروا ان كارير، شوف ديدي دروغبا شادار، شوف صامويل ايتو شادار، شوف الجماعه اللي خيروا. خمم مليح يا عوار، خمم مليح. شوف غلام شتادار، شوف ابراهيمي شتادار، شوف على بالك باللي انت كان يكون بارمي لي مير جوار او موند تكنيكمون لي تري فور. مراد مقني وخير الجزائر وتلعب كوب دي موند وتلعب كوب دافريك وماشي شرط تديها. وراي ليك هذا سا ميساج تاع لي سيبورتير تاع ليكيب ناسيونال. حنا ما عندنا ما نديرو، حنا رانا باغيينك تجي دروك راهي عندك وخير وبالك. واني نقولها لك عندي اكثر من 20 سنه، بالك قبل ما تنزاد انت تنزاد هنا في فرنسا، انا راني هنا في فرنسا. والله الا صرا لك كيما خاوتك اللي يلعبوا في ليكيب دو فرونس. والاختيار راه ليك. 1 2 3 فيفا الجيري، على بروشان ان شاء الله.